Illumination. السلام عليكم أصدقائي، اليوم رجعت لكم مقطع فيديو جديد اللي هو تعليم آلة البزق العربي. طبعا قبل كل شيء لازم تعرفوا انه في عدة انواع للبزق العربي، في بزق عربي، في بزق كردي، وفي بزق يوناني. طبعا الفكرة اجت هي من اليونان، هي آلة يونانية الأصل، واخذوها الكرات وصاروا يعزفوا عليها الكرات بفترة زمنية كتير، فبعد منها أخذوها العرب، وكمان ضافوا عليها وتر الثالث، وكمان حركوا فيها شوية تفاصيل. مثل البزق العربي بتيجي الفتحة هون أكبر من الكردي، وتفاصيل يعني حسب الصانع، اللي صار الصانع انه يبدع من عنده. تمام أصدقائي، فالأشكال مو مهمة، في كتير أنواع. طبعا في البزق للأعراس كمان، يعني فيجي إلكتروني وفيجي acoustic للسهرات والأمسيات، ومثل ما قلنا عربي وكردي وحتى اليوناني. بشي يوم رح أعمل هيك مقطع فيديو مفصل أكتر، وحتى أسمعكم الأصوات كيف الرنة تبعيتهم وشو الفرق وكيف التكنيك تبعيتهم بالعزف كمان. طبعا هلا أنا اللي معي هو بزق كردي، عبارة عن 4 أوتار، 2 فوق و2 تحت. الدوزان هو صول من فوق، من تحت دو. هو للمبتدئين للحابين يتعلموا على وترين بيكون أرحم لهم من 6، يعني انه وترين فبيتقدموا أكتر. طبعا هاد المفاتيح هن ال6، بإمكان الواحد يضيف كمان يعني وترين بالنص. تمام، بس انه هاي نكهتها هيك، صول قرار وصول جواب. تمام أصدقائي، فما رح نطول عليكم أكتر، رح نجي على المفيد اللي هو اليوم. خلينا ناخذ مقام البيات كونه هو الشرقي وبينعزف عليه كتير. تمام أصدقائي، الدوزان فوق مثل ما قلنا هو الصول، من تحت الدو جواب، هي المطلقة. هلا الصول، صول بعد نصف بعد وربع بعد بتجي 3/4 لبعض. طبعا اللي حاضر مقاطع الطنبورة والبغلمة رح يكون عارفان المقامات الأبعاد. تمام أصدقائي، رح ناخد 3/4 البعد، صارت صول لا، ومن اللا رح ناخد كمان 3/4 البعد، ربع ونص 3/4، صارت سي هون. وبعد السي بتجي علامة كاملة، فبدل ما أنا أجي لهون وآخذ الدو اللي هي هاي الدو، رح آخذها من تحت دو مثل ما عم تسمعوا هيك، قرار جواب، دو قرار دو جواب. فهلا صارت هيك صول لا سي دو من تحت. تمام أصدقائي، وضربة الرشيد ضربة من فوق ضربة من تحت منشان تتمرنوا بطريقة صحيحة. صول لا سي دو، الري بعد علامة كاملة من هون لهون. تمام، مي نصف بعد، مي فا بعد كامل مثل ما ملاحظين، هون نصف بعد وهون ربع وربع، فا والصول كمان بعد كامل. طبعا يا أصدقائي أنت بس وصلت لعلامة الصول لازم تعرف إنه الفوق قرار وهون جواب، فوقتها بتصير النغمة وحدة، وبتعرف إنه هيك إنه دوزانك ناجح وأنت كامش العلامة الصحيحة. فصار صول فا مي ري دو سي لا صول. طبعا من الصول جواب كمان، هون قرار هون جواب، بيطلع للجواب الجواب، بتصير صول لا سي دو ري مي فا صول. بس من الصول جواب للجواب الجواب رح نخليه لشي درس تاني، او انت بعد فترة بس ما تتحسن هون وتصير تفرق العلامات عن بعضها، فرح تصير تطبقه هون كمان. تمام أصدقائي، رح أحاول أبسطها للمبتدئين. تمام، هلا صارت عندنا العلامات صول لا C. طبعا بإمكانكم تحددوه بورقة أو بلزاق أو بشيء إنه أنتم تكونوا مرتاحين فيه. صول لا سي دو من تحت، ري مي فا صول، صول فا مي ري دو سي لا صول. في تمارين ثلاثية كمان اتبعوها، اللي هي مثلا صول لا سي، شو بيجي بعدها؟ لا سي دو، شو بيجي بعدها؟ سي دو ري، شو بيجي بعدها؟ دو ري مي. يعني هيك ثلاثة ثلاثة مثل الدرجة تزيدوهن. ري مي فا، بعد الري بتجي مي، مي فا صول، صول فا مي فا مي ري، مي ري دو، ري دو سي دو سي لا، سي لا صول. فهذا هو تكنيكه أصدقائي. وفي معلومة بتمنى اللي حفظ العلامات كيف بتنعزف بصير يتمرن عليها بطريقة ارتجالية، بطريقة انه يبتكر من عنده. منها بيتمرن على لفظ الكلمات، ومنها الأصابع، ومنها بياخد فكرة عن المقام وكيف الرنة تبعيته. مثلا ارتجالي، راح أعطيكم نموذج عن الارتجالي. مثلا يعني هو ما في شيء معين، انت ومخيلتك. مثلا صول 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 فا مي صول فا مي صول فا مي فا ري مي ري دو سي دو ري مي فا ري دو سي لا صول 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 فا صول فا صول فا صول فا صول مي صول مي صول مي صول ري صول ري دو ري مي فا ري دو سي لا صول. وبتصير من لحالها بتصير أغنية، أنت بتصير تعزفها مثلا صول لا سي دو ري مي فا ري دو سي لا صول لا سي دو ري مي فا ري مي دو سي لا صول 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 فا صول فا مي ري دو سي سي دو ري مي فا ري دو سي لا صول. وهيك يعني بتصير أغنية لحالها. هذا التمرين بيقويك لفظيا وبتمارينك كمان وحركة الأصابع وحتى حركة الريشة كمان، وبتصير تحفظ إنه المقام شو طعمه وكيف لونه وكيف بينعزف. تمام أصدقائي، هاي معلومات يعني أولية، وبعرف إنه أنا بجوز عزفت بشكل شوي سريع. بإمكانكم تحفظوا الفيديوهات أو وتبطئوه، أو تعيدوا انتوا بس تعيدوا المقا يعني المقطع الفيديو، فرح تكون سهل عليكم وما في شيء صعب. في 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 يعني في صعب إذا قلنا بأول فترة، بس يعني مو بعيد إنك بيوم من الأيام تصير تعزف مثلي وأحسن كمان إن شاء الله، بتصير تعزف أحسن كمان إذا تمرنت أكثر. يعني الشغلة مو شغلة إنه والله فلان بيعرف أحسن من فلان، لا، بيكون فلان عزف أكثر من فلان، فلان تمرن أكثر من فلان، فلان يعني تعب حاله أكثر من فلان. هي هي كل القصة. ما في عازف تمرن كتير وما طلع معه شيء، إلا بيكون عم بيتمرن على شيء غلط. وبيفرحني كتير إنه في قنوات كتير صار هلا عم تنزل دروس الآلات الشرقية لنفترض، بس بتمنى إنه من الطلاب اللي عم بيحضروهم كمان ما يضيعوا حالهم، لأنه كل عازف وكل أستاذ له طريقته، كل هاوي له أسلوبه، والطالب ما في ياخد 5 أساليب مع بعض. okay، أخذ منهاج واحد خلص ويروح على الثاني، okay، بس إنه 3 4 مناهج، فرح تشوف يعني كل عازف بيعزف بمقام، وكل عازف بيعزف مثلا بعلامة محددة أو بأسلوب. فما رح تكون مرتاح كتير. انت تابع دائما استاذ واحد، ما في مشكلة مين يكون، بس طالما هو عجبك وحبيت تكون مثله فامشي على طريقه، ما في مشكلة. بس يعني ما تخبص انك تنقي 5 اساتذة وما رح توصل لنتيجة. طبعا فيك تاخذ كل شيء حلو منهم، بس منشان ما تجي تقول للاستاذ الثاني او تكتب تعليقات انه والله فلان عزف هيك، ليش انت ما بتعزف هيك؟ كل واحد له اسلوبه. تمام اصدقائي، بتمنى منكم اصدقائي اي اسئلة، اي شيء، اي استفسار تكتبوه بتعليقات. ومنشان رقم الواتس بتمنى يكون انه شوي خاص، لانه رقم الواتس انا منزله فقط يعني للعالم الجادين اللي حابين يمتلكوا الآلات وما عم بيلاقوا الآلات فبيلتجئوا إلي، فوقتها بأمن الآلات لمشتركين القناة حصرا. فمنشان هيك بتمنى إذا عندكم أسئلة ما تكتبوا على الواتس، بل تكتبوه بتعليق تحت الفيديو، وإن شاء الله أنا برد على كل أسئلتكم. وإن شاء الله يا رب نقضي مع بعض أيام حلوة ودروس أحلى، وبتمنى لكم النجاح والتمرين والمثابرة. دمتم بأمان الله أصدقائي. السلام عليكم أصدقائي، واليوم رجعنا لكم مقطع فيديو جديد. يكدوسيتشا. كثير عالم عم بتخربط بين البزق والبغلمة والجنبش، في كثير عالم عم بتخربط بين البغلمة والطنبورة والساز الديواني وال في كثير أصدقائي ما كانوا بيعرفوا شو هو يعني التسميات ما بين البزق والبغلمة والطنبورة والساز الديواني وال هاد التسميات اللي مثلا ارتجالي، صول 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 سي لا صول، دو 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 مي ري دو سي لا سي دو. Însanek dixwaze vegerê lê dibînin êşa welat çi ye, feqîriya tê de, musteqbel nemaye, weylatê ku tê de dayîşe, ekîd kes naxwaze vegerîne. Û kesê ku li vir jî ê ku xwendina xwe pêş dixe, ê ku şixulkî ji xwe dibîne, ê ku ji xwe re musteqbel xwe ava dike, ji xwe re dibîne eno pişteke çêtir e ku haliyen vegere welat, lê ekîd e, ekîd e, ekîd e dilê xwe dixwaze vegere welat û ez bawerim gelek Kurd bin, heger Ereb jî bin, Sûrî gelekî dixwazin vegerin welatê xwe.